السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو مع الصحه مزيان؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله بصحه جيده. شكرا البنات اللي كيتابوناو عندنا وكيدعمونا، الله يخطيكم علينا. مرحبا بكم في القناه اتواب حرير دبي. اليوم جيناكم فيديو جديد ان شاء الله نخصصوه بتوبات عاوتاني الصولد هميزات. كيف ما قلت لكم في السابق، هذا شهر 8 ان شاء الله بيدينا نخصصوه في كلهم في توبات هميزات هكا صولد غير ديال 50 درهم. وجبنا عاوتاني تويبات هكا حطيناهم هكا صولد، جوبات اللي كنا كنبيعوهم 150 درهم 200 درهم 100 درهم، دابا نحط لكم كلهم 50 درهم. الناس اللي مازال ما استافدوش من هذه الميزه هذه مرحبا بكم. طبعا كنرسلوا جميع المدن، اللي في داخل فاس مرحبا به، واللي خارج فاس طبعا كنرسلوا جميع المدن. المحل عندنا في مدينه فاس بالضبط، في واد فاس قرب مسجد عثمان بن عفان والحمام القديم كافي د لافونتين. انا اون فاس ليها اتواب حرير دبي. ونمر التليفون دائما كنخليه لكم في صندوق الوصف 06 74 15 17 94. مرحبا بكم. بالنسبه لهاد التوبات هادو كلهم اللي غنحط لكم في هذا الفيديو كلهم 50 درهم. اللي عجبكم شي حاجه مرحبا بكم. اي مدينه كنتم ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا لي في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. هذا ساتان دوسوا ساتان شارموز ديغرادي، طبعا فيه 3 متر في الطول على متر ونص في العرض. كنا كنبيعوه 150 درهم فقط بقاو لينا هاد جوج لوينات حطيناهم 50 درهم، يعني هذه غير همزه. ومرحبا بكم اللي بغى يستافد من هذا العرض هذا اللي داير اتواب حرير دبي. مرحبا بكم، تبارك الله الناس بزاف يصيفطوا لهم عده مدن واستافدوا من هذا العرض هذا وحمقوهم تويبات. دابا بقاو لينا واحد التويبات قلالين غنشاركهم معكم كاملين، وإلا عجبكم شي لوين مرحبا بكم. طبعا كنرسلوا جميع المدن. وكاين كذلك التفاصيل هذه ديال ساتان صولد، حتى هي حطينا غير صولد، كنا كنبيعوها 120 درهم، دابا حطينا حتى هي صولد غير 100 درهم فقط، عفوا 50 درهم تفصيله. يعني الا عجبكم هكا شي تويب مرحبا بكم، ما عليكم غير تسكرينو وتصيفطوا لي في الواتساب ونتواصل معكم. تبارك الله شحال الناس ديال مالين الجمله هكا تقدموا عندي 30 20 تفصيله وصيفطها لهم، الله يجيب لهم التيسير، كيعاودوا هكا تبارك الله فيهم البيع. ومرحبا بكم. كاين بزاف الناس عاوتاني يستافدوا انهم هكا يلبسوا تويبات هكا غير هميزات خفيفين. ومرحبا بكم. طبعا كنرسلوا جميع المدن. وكاين هاد التويب هذا كذلك ديال اسبرو، حتى هو فقط 50 درهم تفصيله. يعني اي تويب عجبكم ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا لي في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. وكاين كذلك هاد شارموز مزوق، حتى هو فقط 50 درهم تفصيله، 2 متر ونص، وكيجي حرير نازل. غير اتواب حرير دوبا كتبغي تكسب الكليان. فقط هاد شهر 8 درناهم فيهم هميزه ديال الصولد، تويبات اللي هما خفيفين خرجناهم هكا، والتوب ديالو سيني شي حويجه زوينه. وإلا عجبكم شي تويب ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا لي في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. دائما نمره التليفون كنخليكم في صندوق الوصف، فقط 50 درهم تفصيله. ما تفلتوش البنات هاد الهمزه وهاد العرض اللي داير اتواب حرير دبي. غنشارك معكم كاع التويبات هادو كلهم 50 درهم، لويان والزواقه واللي عجباتكم مرحبا بكم، فقط 50 درهم تفصيله. هادو كلهم التويب ديالهم حرير كيجي نازل وما كيبينش، يعني بغيتي ديري قميص بغيتي ديريه جليلبه فقط 50 درهم تفصيله. كاين كذلك هاد راه كلهم هادو فيهم 3 متر في التفصيله فقط 50 درهم. يعني بغيت نهبط لكم هكا ثمن اللي هو صولد خيالي غير باش نكسبوا الكليان. واللي بغى يستافد من هاد الصولد ومن هاد الهميزه هذه مرحبا به وبصحته وراحته مسبقا. شوفوا تبارك الله عاوتاني هادو كلهم ساتان دوسوا حرير مزوق، فقط 3 متر فيهم في الطول ومتر ونص في العرض، فقط 50 درهم تفصيل. اللي عجبكم اي تويب مرحبا بكم. اللي بغى يستافد من هذا العرض هذا اللي داير اتواب حرير دبي. وطبعا كنرسلوا جميع المدن، ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا لي في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. شوفوا تبارك الله هذا حتى هو 50 درهم، كلهم فيهم 3 متر في الطول على متر ونص في العرض. يصلحوا فراشات، يصلحوا قميصات، يصلحوا هكا جليلبات، لكم الاختيار. تبارك الله التوب ديالو حرير نازل، غير بغينا نديرو صولد باش حتى الناس هكا يستافدوا من هاد الهميزات اللي داير اتواب حرير دبي وبصحتكم وراحتكم. هاد التوبات هادو والله ما طايحين علينا 120 درهم، وكنا كنبيعوهم 150 درهم 140 درهم، فقط حبطنا لهم 50 درهم تفصيله باش تلبسوهم بصحتكم وراحتكم البنات. وكاينين عاوتاني التويبات ديال مليفه مطروزه، تفاصلات وحده اخرين ما كنتش شاركت معكم من قبل، تبارك الله بعنا فيهم وبزاف الناس مالين الجبنه اللي استافدوا من هذا العرض هذا، فقط 50 درهم التفصيله. غنشارك معكم كاع الطريزات واللوينات اللي بقاو. الا عجبكم شي لوين مرحبا بكم. وطبعا كنرسلوا جميع المدن.
وكاين كذلك هذا الغوزان ديال مطروز بهذا الخضر هذا سوا تبارك الله جاي كيحمق اللوين ديالو. وبالنسبه لهذه راها مليفه تبارك الله، الناس راه مخيطوها وجاو عندي بها لابسينها، والناس تبارك الله كيشكروني تيقولوا لي درتي لنا هذه الهميزه هذه صولد، اللي عنده اللي ما عندوش كلشي لبس مع اثواب حرير دبي وبصحتهم وراحتهم، يلبسوهم ان شاء الله بالصحه وبالهنا، وربي يحيد علينا هذا الوباء ان شاء الله باذن الله. هادو كلها مليفه 50 درهم فقط صولد، يعني غير كنبغيو نكسبوا الكليان، وثقه الكليان هو الاساس عند اثواب حرير دبي. اي لون يعجبكم واي طريزه ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا ليا في الواتساب، وطبعا كنرسلوا لجميع المدن. هذا هو اخر صولد اللي غادي ندير لكم ان شاء الله باذن الله ديال 50 درهم، وان شاء الله باذن الله غنوليو نجيبوا الجديد وغنشاركوا معكم ان شاء الله. وكيف ما عودتكم اثواب حرير دبي دائما كتجيب البضاعه الممتازه باش كتكسب الكليان، وثقه الكليان هو الاساس. هادو تبارك الله كلهم 50 درهم تفصيله، راه كانوا عندنا تبارك الله فيهم شي 200 تفصيله كلهم خرجناهم صولد، راه بقاو هنا تقريبا شي 12 ولا 15 تفصيله كلهم غنشاركهم معكم. وهادو هما اللي بقاو ليا كاملين شاركتهم معكم. واللي عجبكم شي لوين ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. تبارك الله كلهم طريزات لوينات مزيونين، واللي عجبكم شي لوين مرحبا بكم، طبعا كنرسلوا جميع المدن. كاينه كذلك هذه مليفه دو فرونس، بقاو لينا واحد جوج تفيصلات في هذا اللوين هذا، الا عجبكم مرحبا بكم، فقط 50 درهم تفصيله. جبناها تبارك الله وتباعت لينا هاد جوج تفيصلات، بقاو لينا مخلطين مع تيوبات وحده اخرين، وقلت حتى هما نحطوهم صود ربحتهم 120 درهم فقط. حطيت لكم حتى هما هاد اللوين هذا هو اللي بقى ليا 50 درهم تفصيله. الا عشقتوا هاد اللوين مرحبا بكم. وكاينه كذلك هاد اللوين هذا التويب هذا مليفه محفره، شي حويجه زوينه ومطبوعه حتى هي فقط 50 درهم تفصيله. بقاو لي فيها واحد 6 اللوينات غنشاركهم معكم، وإلا عشقتوهم مرحبا بكم والف مرحبا. كنبغيو نكسبوا الكليان، وثقه الكليان هو الاساس. 50 درهم تفصيله. بغيت ندير لكم اخر فيديو ديال هاد شهر 8 كيف ما عودتكم غنقول ندير لكم هاد شهر 8 كله صولد هميزات، وانا كنت عند الوعد ديالي. وشكرا بزاف اللي كيشجعونا، والهلا يخطيكم علينا وحنا دائما معاكم. شوفوا تبارك الله دي كلهم 50 درهم تفصيله، هذه مليفه محفره 50 درهم تفصيله. اي لون عشقتوه مرحبا بكم، ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. كاين هذا كذلك التويب هذا ديال الجيم، حتى هو بقى لي فيهم 3 د اللوينات، حتى هو حطيته صولد فقط 50 درهم. هذا راه الجيم ديال ليليان والسيني، شي حويجه زوينه طايح عليا 150 درهم تفصيله. بقاو فيهم 3 د اللوينات فقط، حتى هو حطيته 50 درهم تفصيله، غير باش كتشجعونا، والهلا يخطيكم علينا وحنا دائما بكم غادي نبقاو ان شاء الله. البنات بارطاجيو هذا الفيديو باش ان شاء الله كلشي يستافد من هذا العرض ديال اثواب حرير دبي، فقط 50 درهم تفصيله. الفيديو كله مختص بالثوبات اللي هما هميزات 50 درهم تفصيله. واي لون عجبكم ولا اي ثوب عشقتوه مرحبا بكم، ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. هاد الثوبات كلهم اللي كنحط لكم فقط 50 درهم. اي لون عجبكم ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا ليا في الواتساب، وقولوا لي في الواتساب الا بغيتي نحل لكم هكا شي تويب باش تشوفوه كامل، ما عنديش مشكل، لبي الطلب ديالكم وانا دائما معاكم. كاين هذا الجيم هذا اللي شاركت معكم في الاول، فيه 4 اللوينات، فيه هذا الخضيضر هذا، وفيه هذا لو تيركواز، وفيه هذا لو روج، وفيه هذا لو موطارد اللون ديالو الرابع. 50 درهم تفصيله فقط. كاين هذا التويب هذا تبارك الله حتى هو جبناهم بعناهم 120 درهم 150 درهم فقط، 50 درهم تفصيله. اي تويب عشقتوه مرحبا بكم. هذا الفيديو درت لكم كله ديال الصولد، الا عجبكم شي تويب مرحبا بكم. وكاين كذلك هذا التويب هذا ديال القميخه، حتى هو تبارك الله بعناه 100 درهم 120 درهم فقط، حتى هو حطيت لكم 50 درهم تفصيله. اي لون عجبكم ولا اي تويب مرحبا بكم. درنا هذا شهر 8 تويبات هكا صولد هميزات، تبارك الله بزاف الناس اللي استافدوا من هذا العرض هذا، واللي جاو عندنا للمحل تبارك الله راه من عده مدن جاو عندنا للمحل، وعاود اللي صيفطنا ليهم صحتهم وراحتهم ولبسوهم ان شاء الله بالصحه والسلامه. كاين كذلك هذا اللوين هذا فقط 50 درهم تفصيله. واي تويب عشقتوه مرحبا بكم، ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. كاين كذلك هذه القميخه هذه فقط 50 درهم تفصيله. اي لون ولا اي زواقه ولا اي تويب عجبكم مرحبا بكم، فقط 50 درهم تفصيله. وكاين كذلك هذا التويب هذا تبارك الله الناس بزاف يتوصلوا به في المدينه ديالهم وحمقهم وبغاو منه عاوتاني، مرحبا بكم. اي لون عجبكم ما عليكم غير تسكريني وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. هادو التوبات كلهم زوينين، ما كيتحبوا ما كيتشنفوا ما كيوقع لهم حتى حاجه،
فقط اتوب حرير دبي بغات تبرع الكليان ديالها وهبطت تويبات هكا صود هميزات 50 درهم. ومرحبا بكم. اللي بغى يستافد من هذه الهميزه هذه مرحبا بكم. كاينين تويبات بزاف تبارك الله. هادو كنحطوهم تويبات كلهم في الطراسه. الا عشقتوا شي تويب مرحبا بكم. هاد التويبات كلهم فقط 50 درهم تفصيله. بنات ما تنساوش بلي جيم لي بارطاج، واللي مازال ما تابوناش عندنا يتابونا ويفعل الجرس باش ان شاء الله بقى يوصلوا دائما الجديد مع اتواب حرير دبي. ومرحبا بكم. حنا دائما معكم مع الجديد والتنوع والتخفيضات اللي كدير اتواب حرير دبي جد مهمه. ما تنساوش تفلتوا هذا العرض هذا، وان شاء الله نتلاقاو فيديو قادم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.